بالنسبة لل championnat في تونس، تشوفها منافسه الموسم هذا؟ ال Club في forme، المستير، l'Étoile. نشوفها البطولة هذه غير l'Espérance محسومة من تو. من غير ما نحكيو. من غير معناها ما يلعبوا خير ولا السنة والعام الجاي لسه. شوف، في ال10 سنين l'Espérance راهي باش تهز لك معناها سبعة ثمانية تتروات، الاخرين يهزوا واحدة واحده. ما تشوف استنقاص شوية من قيمة الكيبات الاخرين هذا؟ يعني قلت نحترم جماعة الكل، لكن واقع هذا، واقع هذا نشوفوا فيه. غير علاش نحبوا معناها نحكوا في حاجة معناها مش صحيحه؟ انت يرجع في ال10 سنين الاخرين، شوف l'Espérance قداش هزم ال titre، شوف جماعة الاخرين قداش هزم ال titre.